بسم الله الرحمن الرحيم. جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع. يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع. يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع. يا جبار يا جبار يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع. يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع. يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع. يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع. يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع. يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع. يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع. يا جبار يا جبار يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع. يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع. يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع. يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع. يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع. يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع. يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع. يا جبار يا جبار يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع. يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع. يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع. يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع. يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع. يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع. يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع. يا جبار يا جبار يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع. يا
جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار يا جبار يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار يا جبار يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار يا جبار يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا
جبار يا جبار يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار يا جبار يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار يا جبار يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار يا جبار يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع
يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار يا جبار يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار يا جبار يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار يا جبار يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار يا جبار يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع
يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار يا جبار يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار يا جبار يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار يا جبار يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع
يا جبار يا جبار يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار يا جبار يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار يا جبار يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار يا جبار يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع
يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار يا جبار يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار يا جبار يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار يا جبار يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار يا جبار يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع
يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار يا جبار يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار يا جبار يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار يا جبار يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع
جبار يا جبار يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار يا جبار يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار يا جبار يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار يا جبار يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع
يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار يا جبار يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار يا جبار يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار يا جبار يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار يا جبار يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع
يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار يا جبار يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار يا جبار يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار يا جبار يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع
يا جبار يا جبار يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار يا جبار يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار يا جبار يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار يا جبار يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع
يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار يا جبار يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار يا جبار يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار يا جبار يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار يا جبار يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع
يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار يا جبار يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار يا جبار يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار يا جبار يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع
يا جبار يا جبار يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار يا جبار يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار يا جبار يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار يا جبار يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع
يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار يا جبار يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار يا جبار يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار يا جبار يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار يا جبار يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا
جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار يا جبار يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار يا جبار يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار يا جبار يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع يا جبار جل جلاله صل وسلم على النبي المتضرع